وسائل التواصل الاجتماعي أشياء جديدة حصلت في عصرنا. طيب، هل هي أول جديد في حياة الناس؟ نقول لا، في حياة الناس أشياء جديدة كثيرة. السيارة جديدة جاءت قبل 70-80 سنة، الطيارة مثل، وهناك أشياء كثيرة، التلفزيونات، الراديوات، حتى في عهد النبي صلى الله عليه وسلم فيها أشياء جديدة حدثت في عهده لم تحدث في عهد من قبله. التوجيهات الشرعية الإسلامية توجيهات عامة تشمل جميع الوسائل. مثلا قوله تعالى: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، يدخل فيها استعمال وسائل التواصل ولا ما يدخل؟ تدخل. النهي عن الاعتداء: ولا تعتدوا إنه لا يحب المعتدين، والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. تشمل وسائل التواصل ولا ما تشمل؟ تشمل. النصوص التي جاءت بالبداءة بالسلام والترغيب في ذلك، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولن تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. يدخل فيها وسائل التواصل ولا ما يدخل؟ يدخل. هكذا أيضا في الدعوة إلى الله وترغيب الناس في الطاعات، من مثل قوله عز وجل: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. يدخل فيها الجوال، وسائل التواصل، ولا ما تدخل؟ تدخل. إذن الشريعة جاءتنا بضوابط وقواعد عامة تشمل جميع الوسائل إلى قيام الساعة. يمكن يجي للناس بعد أشياء ما بعد وصلوا لها الآن، لكن القواعد الشرعية في التعامل طبقها هناك وتستعملها في جميع الوسائل قاطبة بدون استثناء.